تعالوا نشوف السؤال اللي بعد كده. بيقول for patients with bronchiectasis، يعني هو نقدر نقول احنا بنعقب كده على الحالة اللي فاتت، كان حالة bronchiectasis. What is the most appropriate next step after radiological diagnosis؟ يعني احنا الحالة جت وشفنا الكومبلين والأعراض ماشية سابيروتيف سندروم وبرونكايكتاسيس واللوكالايزد ويزس والكراكلز والهونيكومب ابيرانس بالاكس راي. طب ايه بعد كده نعمل له؟ لقينا البرونكايكتاسيس، هل يعني نقف كده ساكتين ولا في الستيب الجايه؟ الستيب الجايه العيان برونكيس بعد الراديولوجي هي اهم حاجه نعمل له سبيوتم كلتشر وسنسيتيفيتي عشان نعرف الاورجانيزم ايه هو ونبدا نعالجه ايه سبيسيفيك. فهنا sputum culture sensitivity is the correct next step as these patients are more susceptible to gram negative infections. فدي خطيره قوي ان هو دول معرضين عيانين البرونكايكتاسيس، وبالذات انه بيشرب الكول كمان، ان معرضين ايه لان يجي لهم جرام نيجاتيف ايه انفكشنز. الانتيبيوتيك ثيرابي should begin after starting the culture and sensitivity test. انا مش معقول اديله انتيبيوتيك وبعد كده اعمل كلتشر وهو اندر انتيبيوتكس، فهذه هتاثر على نتائج الكلتشر. فامن حاجه ان انا اعمل الكلتشر للسبيوتم وسنسيتيفيتي وابدا ايه الانتيبيوتيك لانه حالته كانت ايه شديده. فممكن ندي بير اورال سيفتازيديم بلس اور ماينس كوينيلونز او انترافينس سيفتازيديم بلس اور ماينس ايه كوينيلونز برضو. يعني في الحالتين الكوينيلونز ايه مشتركين في العلاج، وسواء ادينا اورال او انترافينس على حسب الكونديشن كانتي بايوتيك ثيرابي بنعمل الموضوع ده بعد ما نكون ايه اخدنا عينه الكالتشر اند سنسيتيفيتي من السبيوتم. لو كان لقينا لانج ماس موجوده في الاكس راي يبقى سبيوتم سايتولوجي كمان انديكيتد، لكن مش كل حاله يقول لك نعمل له سايتولوجي. طالما الاكس راي ما كانش فيها ماس يبقى مش محتاجه قوي سايتولوجي، لكن محتاجه اتليست هنا كالتشر سنسيتيفيتي عشان نشوف الاورجانيزم ايه وندي له البروبر انتي بايوتيك. في الفتره دي بنكفر ايد بانتي بايوتكس امبيريكال زي اللي احنا شايفينهم دول، ولكن في نهايه الامر ان احنا ما بنديش الانتي بايوتيك غير لما نكون اخذنا عينه الايه السبيوتم كلتشر اند سنسيتيفيتي اتاخدت الاول. ودي اللي قلنا الستيب اللي بتتعمل بعد الراديولوجيكال دايجنوستس برونكايكسيس، ناخد على طول السبيوتم ونشوف فيه اورجانيزمز ايه وسنسيتيف ايه عشان نبدا ايه نعالج الانفكشن اللي موجود ايه بروبرلي. والى اللقاء مع السؤال الاخر.